ياسر خير يا يعني اخوانا دي خويا شروق قروانا اللي دي خويا خير يا اونس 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله يقدر هو ولا سمعت دي سينا دولا ده ولا لا كفي الباك بدل قاعد بالباك ما فاضل والله يا وين غادي يقولوا راس جكايتك يا جلال الامام راس اخذتي وين اقول لك وين كيف بدك تحصل هذا جراس شوف كارت ها اعطيك شيء انا الثاني بتحاول توصل خانم زكي يعطيك وين هذا الشروط الشروط
رابور ده